زلمة فقير ومرت ابوي ارملي ومرت كذا، كل واحد عنده حمل هالقد. الجميع، الحكي للجميع يعني، ما في واحد موجود بالمحرر اللي عنده حمل، ما حدا عم يحسن يشيل حدا. الناس جاعت صحيح، بس الجوع زايد، رايح باتجاه زيادة. عم يزداد. نعم. نحن كلياتنا شايفين انه الجوع رايح اتجاه زيادة، الحل اليوم ما ضل في مخرج. لا عندنا بحر هون بالمحرر، ولا عندنا ميناء، ولا عندنا بترول، ولا في اراضي زراعية الناس تعيش منها. ما ضل في عندك حل غير الناس ترجع بلادها. أبقى في مجال، أبقى في مجال قائد جيش العزة الكر اللي كان فيه عبد الفاطس الساروت بهيدا الجيش اللي طلعوا من درعا من 2011. طبعا كلنا شفنا كيف انتشر هيدا الجيش بجميع أنحاء سوريا ولحتى صار بالشمال السوري. قائد جيش العزة عم بيقول أبقى في مجال، لازم الكل يرجع.